Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages du français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une séance de lecture et compréhension dans la page 76 et la page 77. Donc à la découverte de la tablette tactile. Donc on passe à la page 76. On va commencer par j'observe et je découvre avant de lire le texte. Observe les images et le texte. À ton avis, de quoi va parler le texte? إذن هنايا كيقولوا لنا أننا نشوفوا le texte ونشوفوا les images ونقولوا علاش غادي يتكلم لو تكست. دونك هنايا من خلال هاد ليماج كتبان هنايا واحد هادي سيت اون تابلت ولا سيت ان اباغاي، ما نقدروش نقولوا يقدر سيت اون تابلت، يقدر سيت ان اورديناتور بورطابل، يقدر سيت ان اكرون ديال ان بي سي دو بيرو. وبالتالي حنا غادي نحطوا دي بروبوزيسيون دي زيبوتيز، نقدر نكونوا على صح يقدر نكونوا لا. Donc le texte peut-être va parler de cet appareil، يعني كيتكلم على هذا الجهاز اللي في الصورة، أو لا يقدر يتكلم على une recette. يعني هنا علاش؟ لأن كنشوفوا هنا الطبخ، يقدر كيتكلم على واحد لا غوسيت، يشرحوا لينا كومون بريباري واحد لا غوسيت. دونك حنايا دابا on fait des hypothèses. La deuxième question, qu'est-ce qui le montre؟ شكون اللي عرفنا بهذا الشيء؟ دونك سي لو تيتر اي ليماج. دونك من خلال لو تيتر و ليماج عرفنا بان الحديث على واحد لاباغاي او الحديث ديال على واحد لا غوسيت. La troisième question, de combien de parties se compose le titre le texte pardon. اذا شحال ديال لي بارتي؟ اذا عندنا هنا لا بروميير بارتي وهذه لا دوزيام وهذه لا تروازيام، بغض النظر على لو شابو. دونك عندنا هذا سي ان شابو، ولكن لا بارتي الاولى والثانيه والثالثه. دونك il se compose de trois parties. Sais-tu ce que c'est que sais-tu ce qui est une tablette tactile؟ واش كتعرف شنو هي لا تابليت تاكتيل؟ يعني واش كتعرف شنو هي اللوحة الرقمية؟ دونك هنايا سولون كل واحد غادي يجاوب على حساب المعرفة نتاعو. إلا كنتي كتعرف وي غادي تقول وي، je sais ce que c'est, que je l'ai déjà utilisé, c'est un petit appareil مثلا اللي كان qui a plusieurs fonctionnalités. Donc غادي تتكلم qui est bien sûr qui a des caractéristiques بحال l'ordinateur، بحال les fonctionnalités ديال السمارتفون etc. دونك هنا الجواب ديالك على حساب انت واش سبق ليك استعملتي وشفتي هاد لا طابليت او لا. دونك حنا غادي نمشيو نكتشفوا هاد لا طابليت تاكتيل من خلال هاد لو تكست. Donc, qu'est-ce que c'est que la tablette tactile? À la découverte de la tablette tactile. اكتشاف اللوحة الرقمية التي تعمل باللمس. تاكتيل يعني كتخدم باللمس. Comment un appareil aussi fin et léger؟ كيف واحد الجهاز فان دقيق ورفيع في المستوى ديالو وخفيف peut-il avoir tant de fonctionnalités؟ يمكن ليه تكون فيه مجموعة من المميزات ولا الميزات، بزاف ديال الميزات فيه. donc comporte-t-il des inconvénients؟ هاد لاباراي هذا واش فيه
عيوب، عنده عيوب ولا ما عندوش. دونك هذا هو اللي غنجاوبوا عليه خلال هاد لا سيونس. لا تابلت est une technologie nouvelle. اللوحة الرقمية هي تكنولوجيا جديدة. réunissant des caractéristiques، يعني réunissant يعني كتمتع أو لا كتشمل الخصائص والمميزات de l'ordinateur portable ديال الحاسوب المحمول et du smartphone. عندها الخصائص نتاع الهاتف الحاسوب المحمول او لا سمارت الهاتف الذكي. يعني لي فونكسيوناليتي، يعني داك يعني داكشي اللي كنخدموا عليها. دونك داكشي اللي كتعطينا هاد لا طابليت. دونك لي زوبيراسيون اللي كنخدموا فيها هادو هما لي فونكسيوناليتي. il se compose d'un écran tactile، كتكون من واحد الشاشة تعمل باللمس تاكتيل. كذلك البورتابل المحمول الجديد اللي ولاو كيخرجوا دابا كيخدموا حتى بالتاكتيل حتى باليد. وكذلك السمارت فون خلاص راه الهاتف الذكي معروف. كي رومبلاس لا سوري. علاش قلنا رومبلاس لا سوري؟ لان لي بي سي دو بيرو، لي زورديناتور دو بيرو، لي زورديناتور بورتابل قبل ما يديروا فيهم التاكتيل كانوا كيخدموا بلا سوري. بلا لا سوري ما يمكنش تخدم. دونك كذلك il se compose d'une caméra، كيخدموا كذلك بالكاميرا. d'un ميكرو، كذلك كيخدموا بالميكروفون. et d'un port de connexion، عندهم واحد البور كندخلوا منه الكابل de connexion. ces composants électroniques، هاد المكونات الإلكترونية comme la carte mère، مثل اللوحة الأم. la batterie ultra plate، يعني البطارية اللي جاية بلا، لأن هاد الأجهزة اللي تكلمنا عليها سواء لورديناتور بورتابل سواء سمارت فون سواء لا تابلت عندهم السمك صغير، وبالتالي البطارية ديالهم كتكون حتى هي صغيرة أكثر منهم لأنها خصها تكون على الانتيريور نتاعهم. لو هو بارلور مكبر الصوت سون مينياتوريزي، يعني تم تصغيرهم بزاف بزاف بزاف. ماشي بحال لي بيسي بورتابل دو بيرو، لي بيسي دو بيرو يعني الحواسيب ديال المكتب. هادو اللي عندهم ليسباس، كاين ليسباس نو سون با مينياتوريزي. عندهم ليسباس فين تكون l'alimentation, la batterie, la carte mère, etc. pour rentrer dans un format fin et plat. باش يدخلوا في واحد الفورما، في واحد القد اللي هو دقيق وبلا، يعني يعني جاي مسطح، بلا مسطح، يعني هذا هو المقصود ببلا. دونك غادي ندوزو لو دوزيام باراغراف. دونك البروميير باراغراف كيتكلم لينا على لا كومباريزون اونتر لورديناتور بورتابل اي لو سمارت فون اي لا تابلت، وان فيهم دي كومبوزون الكترونيك صغارين بزاف ومسطحين ودقيقين. سيت اباراي بيز، دابا هنا كيتكلموا على الكتله، سوفون اونتر 300 غرام. اذا هاد لاباراي كيوزن اللي هو الطابلت التاكتيل بين 300 غرام و كيلوغرام. اي بريزونت بوكو دافونتاج، وفيه بزاف ديال لي زافونتاج، يعني بزاف ديال المزايا، بزاف د المزايا. il permet d'aller sur internet، يعني كيسمح لينا اننا نافيغيو على الانترنت، ندخلوا للانترنت. كونسلتي سي ايميل، نراجعوا الرسائل الالكترونيه اللي كاينه.
d'apprendre de nouvelles choses, نتعلموا أشياء جديدة, de lire, نقراو, de prendre des photos, نلتقطوا صور, et de choisir des jeux, باش نختاروا ألعاب, de passer de bons moments, باش ندوزوا أوقات جيدة, en écoutant de la musique, وحنا كنسمعوا la musique, des bons moments هنا أوقات ممتعة كنقصد بها, en écoutant la musique, en regardant un film, ولا إما كنسمعوا الموسيقى ولا كنشاهدوا واحد الفيلم. دونك هذا بالنسبة للباراغراف 2. غنمشيو للباراغراف نيميرو 3. Le seul inconvénient, العيب الوحيد, c'est que la tablette ne permet pas d'écrire de longs textes. هو أن لا تابلت ما كتسمحش لينا باش نكتبو نصوص طويلة. Comme l'ordinateur personnel qui a un clavier. بحال l'ordinateur الشخصي, الحاسوب الشخصي qui a un clavier. اللي عنده واحد الكلافي اكسترن كيسمح لينا باش نكتبو un long texte. Mais il faut reconnaître, ولكن يجب أن نعرف que les points positifs sont nombreux. ولكن خصنا نعرفوا بأن النقط الإيجابية كثيرة. Et font de cette technologie. Donc, et font de cette technologie l'une des meilleures en matière d'information. وأن هاد لا تكنولوجي, أن هاد لي نومبر, هاد لي بوين بوزيتيف, هاد النقاط الإيجابية, فون دو سي تكنولوجي, يعني خلاو من هاد التقنية وهاد التكنولوجيا من أحسن دي ميور اون ماتيير دانفورم, الأفضل بالنسبة للمعلومة والاتصال. يعني خلاو هاد لا تابلت, داك النقاط الإيجابية خلاو منها أحسن يعني وسيلة اللي تسمح لينا أننا نتواصلوا وناخدو دي زانفورماسيون. هذا بالنسبة للتكست. غادي نمشيو جو لي et je comprends. Le texte parle de la tablette tactile. Il s'agit d'un ordinateur de bureau. واش دابا النص كيتكلم على اللوحة الرقمية أو اللوحة التي تعمل باللمس. واش هاد الأمر كيتعلق بان اورديناتور دو بيرو؟ لا. علاش؟ لأن الاورديناتور دو بيرو سني با ما كيوزن شيء 1 كيلوغرام, وأنه ما كيخدمش بالتاكتيل باللمس, وعنده الكلافي اكسترن, عنده لا سوري اكسترن, il n'est pas miniaturisé. Donc وبالتالي ce n'est pas juste. D'un appareil intermédiaire entre l'ordinateur portable et le smartphone. واش كيتعلق الأمر بواحد الجهاز يوجد بين l'ordinateur portable والسمارت فون, بين الهاتف الذكي et l'ordinateur portable, أو لا d'une mini télévision ultra plate, ولا واحد التلفاز صغير يعني مسطح. دونك بيان سور لا بون ريبونس هي الثانية. علاش؟ فعلا إذا الطابلت هو واحد الجهاز يعني ما صغيرش بزاف بحال السمارت فون, ولكن عاوتاني ما كبيرش بزاف بحال البيسي بورتابل. دونك هذا هو يوجد بين وبين. دونك هذه المقصود بها بانترميديير. دونك غندوزو la question suivante dans la page suivante. De quoi se compose la tablette tactile? من ماذا تتكون la tablette tactile? Donc la tablette tactile se compose d'un écran tactile, كتكون من واحد الشاشة كتعمل باللمس, d'une caméra, d'un microphone لإدخال الصوت, d'un port de connexion. دونك هادو هما العناصر الأساسية.
كاين حوايج اخرى ولكن هادو سي تري امبورطون dans une هادو هما لي كومبوزون دين تابلت. La troisième question, quelle est la taille de ces composants électroniques? Donc, شنو هو الحجم تاع هاد لي كومبوزون؟ إذا كما قلنا مادام لا تابلت توجد بين le smartphone et le PC portable, donc le poids, donc la taille de ces composants électroniques, elle est miniaturée. Il est miniature يعني صغيرة جدا دقيقة صغيرة الحجم. Quatrièmement, quel est le poids de la tablette? Donc la tablette كتوزن بين على حسب بين 300 غرام أو لا 1 كيلوغرام، يعني بين 300 غرام و 1000 غرام، يعني إما كيلوغرام ولا الثلث ديال الكيلوغرام بين وبين. نقدر نلقاو فيها 500 غرام، نقدر نلقاو 700 غرام على حسب. La cinquième question relève les différents avantages de la tablette. دابا شنو هما المزايا نتاع التابلت من خلال لو تكست. دونك من بين الحوايج اللي كتسمح لينا لا تابلت الي سور انترنت، كندخلوا للانترنت كونسلتي لي زيميل، كندخلوا نشوفوا لي زيميل، apprendre des nouvelles choses، كنتعلموا اشياء جديده، lire كنقراو، prendre des photos كنلتقطوا صور، choisir de jeux، écouter de la musique، regarder un film. دونك هادو هما المزايا ولي زافونتاج ولا الحوايج اللي كنخدموا فيها لا تابلت d'après le texte bien sûr. Quel est l'inconvénient présente la tablette? شنو هو العيب الوحيد اللي كاين عندها؟ que la tablette ne permet pas d'écrire de long texte. إن كما الحال بالنسبة لو PC personnel. إذا ما كتسمحش لينا أننا نكتبوا دي تكست طوالين بالمقارنة مع l'ordinateur بيرسونيل اللي عنده كلافيي، لأن ما عندهاش كلافيي اكسترن. دونك غادي نمشيو لا كيسيون جو لي جيكري. relève les phrases interrogatives du texte. شنو هما الجمل اللي استفهامية في النص؟ دونك لي كيسيون هما اللي عندنا في لا بروميير. دونك عندنا لا بروميير كيسيون هي هادي: comment un appareil aussi fin et léger peut-il avoir tant de fonctionnalités? ثم la deuxième question: comporte-t-il des inconvénients? donc هادو هما لي كيسيون اللي عندنا بطبيعة الحال في هاد لو تكست. دونك لا بروميير كيسيون comment، دونك هادي هي لا بروميير كيسيون وهادي هي لا دوزيام كيسيون. دونك dans quel paragraphe répondant à la première question? Donc la première question جاوبنا عليها on répond à la première question dans le premier paragraphe. علاش؟ لأن في لو بروميير باراغراف كيتكلموا على لي فونكسيوناليتي وكذلك إلي فان اي بلا. دونك لاحظوا هنايا في الاخر كيتكلم على فان اي بلا. بالنسبه quelle est la phrase qui répond à la deuxième question? donc la première phrase du troisième paragraphe. donc il a لاحظتوا عاوتاني بالنسبه les inconvénients. donc le seul inconvénient il a رجعنا le troisième paragraphe. le seul inconvénient c'est que اذا هذا الجواب هو على السؤال الثاني اللي عندنا في هذا النص. Donc, la question suivante: la tablette est classée comme l'une des meilleures technologies. Dis pourquoi. علاش la tablette كتعتبر parmi les meilleures technologies؟ لأن عندها بزاف ديال لي بوين بوزيتيف، وهذا الشيء تكلمنا عليه فاش كنا كنشرحوا التكست. سي بوين بوزيتيف سون نومبرو. بما أن عندها بزاف لي بوين بوزيتيف دونك ها هي الجملة. mais il faut reconnaître que les points positifs sont nombreux et font cette technologie l'une. إذن هذا خلى بأن هاد لا تكنولوجي parmi les meilleures technologies.
Donc, غادي نمشيو لجو ميفالو pour terminer هاد la séance. Qu'est-ce que ce texte nous explique? إذن هاد النص شنو كيشرح لينا؟ إذن كيشرح لينا لو تكست شنو شرح لينا في البداية؟ في البداية شرح لينا لي فونكسيوناليتي ديال لا تابليت. Il nous explique les fonctionnalités. ومن بعد عطانا لي زافونتاج ديال لا تابليت. ومن بعد عطانا في الحقيقة ان سول انكونفينيون. ما غاديش نقولوا لي زانكونفينيون، لا نقولوا غير لانكونفينيون، غير واحد، حيت عندها واحد، هو انها ما كتكتب ليناش لي تكست، لي لون تكست، النصوص الكبيرة الطويلة. Donc la deuxième question relève dans le texte 4 mots du champ lexical de tablette. يعني هنا غادي نستخرجوا كلمات كتنتمي لعائلة تابلت. دونك كاين عندنا تكنولوجي، يعني هنايا فاش كنقولوا لو تيم، يعني فاش هذا الليكسيك تيماتيك، اباراي، écran tactile، fonctionnalité، هادو كلهم هاد الكلمات كتنتمي لو ليكسيك ديال لا تابلت، لان كاينين فيها. لا تابلت سي اون تكنولوجي، لا تابلت سي ان اباراي، لا تابلت سي ان écran، عندها ان écran tactile، لا تابلت a des fonctionnalités. Donc la troisième question، la tablette est un appareil léger، يعني لا تابلت هي واحد الجهاز خفيف. Est-ce une quantité ou un défaut؟ واش هي pardon une qualité، واش هي كاليتي ولا ديفو؟ واش هي صفة مزيانة ولا هي ولا بوين فيبل حيت هي خفيفة؟ بيان سور سي اون كاليتي، سي اون كاليتي. علاش سي اون كاليتي؟ الخفة ديالها وكتعطينا داك لي فونكسيوناليتي سي تري بيان. حنا بليس الحاجة خفيفة بليس سي بيان، لان بليس الحاجة كتكون ليجي بليس حنايا كنهزوها كنحملوها. تخيل لو كانت لا طابليت مثلا قد لورديناتور دو بيرو، دونك هذا سي ان ديفو، سي ان بوين فيبل. ولكن لا كاليتي هذا ليجي حيت هي ليجير، بيان سور c'est une qualité ou c'est un avantage et c'est un point fort. Que remplace l'écran tactile? Est-ce une bonne chose؟ دونك شنو كيرومبلاسي ليكرون تاكتيل؟ مادام كنحاديوه باليد بالاصابع نتاعنا فهو كيرومبلاسي لا سوري. دونك ليكرون تاكتيل رومبلاس لا سوري، وهذا الشيء راه مذكور في النص. اي سي اون بون شوز. علاش؟ لان نقص علينا لا سوري، احسن من اننا مثلا نكونوا كنهزوا لا طابليت وهازين معنا لا سوري غنوليو عندنا دو بياس، غادي يكونوا عندنا دو شوز، جوج ديال الاجهزه. اذا سي ميو يكون عندنا جهاز واحد خفيف et léger. Pourquoi la tablette est-elle très légère؟ علاش لا طابليت هي خفيفه؟ لان لي كومبوزون اللي لداخل نتاعها سون مينياتوريزي. يعني الا بغينا نديروا واحد المقارنه بين لا طابليت و لورديناتور دو بيرو، تقريبا لي كومبوزونط بحال تقريبا. لا طابليت عندها ديسك دور والبي سي دو بيرو عنده ديسك دور، ولكن لو بي سي دو بيرو الديسك دور ديالو كبير، عنده واحد لو فوليوم زايد بارابور لو فوليوم نتاع لا طابليت. الشاشه نتاع البي سي دو بيرو كبيره، بينما ليكرون نتاع لا طابليت الي مينياتوريزي. اذا كل حاجه في لا طابليت اي مينياتوريزي. هذا الشيء اللي كيخليها تري ليجير، هذا الشيء كيخليها خفيفه جدا، لان كل حاجه كل كومبوزون مثلا الحجم ديالو كبير، في الطابليت كنلقاوه صغير كل حاجه. يعني تم التصغير ديال جميع لي كومبوزون، وبالتالي اصبحت لدينا اون طابليت كي ليش. Voilà, c'est la fin de la séance concernant la lecture et la compréhension, mes apprentissages de français 5e année primaire.